الطعم. عطنا ابو عدول، هلا بالزبون، اموت على الزلم انا. حبيبي ابو عدول شلونك؟ حبيبي يعطيك العافية. عادل انت صوتك عارفه. لحظة لحظة لحظة، كمل سلم. يعطيكم العافية. ايه مبارك عليكم باقي الشهر. اوف عادل عادل يحيى يحيى. ما يصير. عادل يحيى. ابو عدول هلا بالمنتج شلونك؟ والفنان شو أخبارك؟ الجميل والمحامي. يعطيكم العافية على هالقعده طول الشهر علشان تونسون المشاهدين. الله ومبارك يسلمك. عليكم باقي الشهر، يخليكم يا رب. يا الله حبيبي يا يسلمك، عادل ما شكرا على قصرت. اتصالك الصراحة اسعدنا واضاف لنا. يسلمك. انا داش على طمع وابي على طول ال1000 دولار ولا ال2000 دولار. يلا شيرهم ان شوف شاء الله. ابو عدول، شوف ابو عدول، احنا طبعا عندنا بنيتنا تو فازت بال link بثلاث ارقام زين، وهذا وعندنا الجديد. وهذا الجديد وصل. احنا طبعا بداية الجديد كم شباب؟ بداية الستة. تبي بثلاث ارقام ابو عدول ولا تبي باربع ارقام؟ خلينا نسالك انزين، خلينا نشوف، خلينا نختبر معلوماتك. ماكم اعطونا معلومات، بس حبيت اقول ان انا من باكر ان شاء الله نشارك معاكم في تذاكر لمسرحيه البطاريق ومسرحيه الاميرات. يا الله، سلام، الله، يا الله، هذه الله الله. ويستمر هذه جوائز الأخبار. حق الناس. عدالة ان شاء الله. كم تذكره؟ اللي تبونه، اللي تامرون عليه. نبي خمسة خمسة. احنا مو طماعين، خمسة من بطريق والثاني وخمسة شنو؟ الاميرات. كم واكثر ان شاء الله راح يكون. خمسة تسلم خمسة. تسلم، انت كريم واحنا نستاهل. ايش رايك فينا؟ أكيد. طبعا احنا مو يلا بس حقنا أبو انا عدول. بسالك اليوم، ما راح تسكر الا لما يلا. نسالك. يلا يلا نساله. اغنية صافي هي للفنانه صافي. إيه إيه. صافي. قول ابو عدول. ها؟ هي الفنانة هي منو؟ فنانة مغربية. اي yes. مغربية. شنو؟ اي أسماء؟ فنانة. اي اسماء المنور. يا منور، سلام عافية عليك. عليك. والسؤال الثاني. اكمل المثل، طقاق روحه ما ها ما يقول اي. يا سلام، هذا بالكويتية يقولون ما ما يقول يصيح، اي ما ما يصيح. okay مو مشكلة. ما فريق إيه. موناكو يلعب في اي دوري؟ فريق موناكو؟ موناكو هذه ايطاليا. لا. لا لحظة. تاكد. لحظة، موناكو لا لا لا، موناكو شانزليزيه ابو عدول. فرنسا. ايه فرنسي. ايه الفرنسي، واجابتك صحيحه والف مبروك وتستاهل، واخذ الجوائز، اخذ الجوائز يا ابو عدول. المستشفى الدولي اعطاك كابون، وعندك محطة اولى، تعرفها محطة اولى مالت البنزين؟ تروح لهم تصب بنزين، تغسل سيارتك وتدوس بنزين، وعندك سانت ميكر للعطور، عطورهم جامبو وشيء مرتب وعليك وتستاهل. بالعافية، وعطنا ال link وان شاء الله تفوز بال link. يبي حصة باربع ارقام. يبي اربع ارقام، بلشها ب1000. يلا. 1000 اربع ارقام. يلا. 1450. 1450 غلط. يا سلام الله، خلاص. الف مبروك يا ابو عدول، الجوائز حصلت عليها من برنامج تستاهل، يكفي اتصالك يعني من المنتجين المميزين. إي والله، مشكور الله يوفقك مشكور إن وايد، شاء والله الله. يوفقك في كل اعمالك اللي وان شاء الله قدمتها. ان شاء الله احنا من الناس اللي راح نحضر المسرحيات باذن الله إن شاء تعالى. الله. بتجين انت صدق ولا على اساس انه؟ والله انا ودي اروح صدق؟ المسرحيات، انا صدق يعني والله. متحمسة لاني من زمان مو رايحة. خلينا ناخذ مشاعر دام ما فاز عادل يحيى.